السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يونس بن ملال علال القادوس، رسالة إلى رشيد العلالي. والله يرحم الوالدين السي رشيد، يا ما استضفنا حتى حنايا في البرنامج الشهير ديالك رشيد شو، حتى حنا راه مشهورين نجوم الفيسبوك، ما كاينش اللي ما يعرفناش في المغرب السي رشيد. ها هو السي علال القادوس حتى هو راه تيبغي البرنامج ديالك وبغى يدوز بالبرنامج. هضر السي علال. اخويا السي رشيد، انا راه كنشكرك وكنقول للناس، كنقول لهم هذاك السيد راه كاين، والله العظيم ما كنقول لهم هذاك السيد كاين. الله الوطن الملك، راه بغيناك عيط لينا حتى حنايا كما كتعيط لهذوك، عيط لينا حتى حنايا. الله يرحم الوالدين السي رشيد. الله يرحم لك الوالدين والله يحفظك. الله يحفظكم. والله النمرة ديالي راه خليتها لهذوك ال sécurité في الباب، deuxième راه خليتني من النمرة ديال التليفون. عيط علينا حتى حنا، حنا راه رجال. الله الوطن الملك، وعاش سيدي محمد السادس. وتا حنا بغينا ندوزو في رشيد شو، انا وعلال القادوس بغينا ندوزو في رشيد شو. الله يرحم الوالدين السي رشيد العلالي، وشكرا.